السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. وبالنسبة لنقاط البرنامج سوف نتطرق فيها إلى الشرح المفصل وتحليل مفصل عن نشرة كيرونت. وفي حالة أنه استفدتم من البرنامج فلا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أولا للتوضيح، بالنسبة لنشرة كيرونت هي نشرة تصدر من طرف وزارة الخارجية الأمريكية عبر موقعها الرسمي، وهذه النشرة تصدر ما بعد طلوع الأرقام التي طلعت في النشرات السابقة. وبالطبع هنا النشرات السابقة سوف نجد فيها أرقام الفائزين المعنيين بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة. هنا سوف نوضح لكم عندما يقوم الفائز بإرسال استمارة الدائس إلى مركز كسس بالولايات المتحدة، بالطبع هناك دراسة لكل ملف يخص فائز معني بالاستمارة التي أرسلها سابقا. وعندما تدرس الاستمارة هناك مرحلة مهمة وهي محسوبة لدى كسس، أي أنه حين يدرس بشكل نهائي هذه الاستمارة تأتي مرحلة مهمة وهي جاهزية الملف للمقابلة الشخصية بالطبع بالسفارة الأمريكية. وهنا قبل المقابلة هناك نشرات تصدر شهرية بها أرقام، وهذه الأرقام تخص كل فائز ملفه جاهز للمقابلة، أي أنه معني بالتوصل برسالة الموعد. وبالتأكيد الأرقام التي تصدر في النشرة تسبق وتؤشر بأنه الفائز المعني بالأمر اقترب من إتمام الإجراءات التي فيها التوصل برسالة الموعد والمقابلة، وإتمام الإجراءات أولا قبل المقابلة، أخذ موعد مع الطبيب وجمع الوثائق المطلوبة، ثم المقابلة الشخصية بتاريخها بالسفارة الأمريكية. وللتوضيح، المقابلات التي تخص الفائزين تبدأ في شهر أكتوبر وتنتهي في السنة التالية أي في شهر 9، وتأتي مزامنة مع انتهاء السنة المالية. وللتأكيد هناك إخوة وأخوات طرحوا أسئلة عديدة عبر القناة، مما استدعى مني أنني أوضح لهم في بداية الفيديو نقاط مهمة عن مسار النشرات والتعريف بالنشرات الشهرية، لأنهم ليس لديهم المعرفة. إذن هنا سوف نجيبهم، ثم سوف نفصل لكم نشرة كيرونت ماذا تعني. بالنسبة للنشرات تصدر من طرف وزارة الخارجية الأمريكية عبر موقعها الرسمي المتعلق بالقرعة الأمريكية فيزا بيلتان، وتصدر في النصف من كل شهر. وبالنسبة لهذه النشرة سنجد فيها دفعة من الأرقام التي اقتربت من الموعد والمقابلة. تظل هذه النشرات مسترسلة شهريا، دفعة تلو دفعة، تتبع وتتبع، وهذه المجموعات تعني الفائزين الذين أرقامهم تبدأ من الأرقام الصغيرة وتبدأ في الصعود خطوة بخطوة ومرحلة بمرحلة. وهنا سوف نأتي إلى الفصل والحسم الذي هو يخدم جميع الأرقام بدون استثناء، وهو النشرة التي لدينا فيها طرح لنقاط مهمة بالطبع لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر، وهي نشرة كيرونت. إذن بالنسبة لهذه النشرة التي وضحناها لكم، أي نشرة كيرونت، تأتي ما بعد النشرات التي صدرت فيها أرقام الفائزين سابقا. وبالطبع هنا جدول النشرات سوف نجد فيه الأرقام في كل شهر. أما بالنسبة لنشرة كيرونت فهذه النشرة سوف نجدها مكتوبة بدون أرقام، فقط سوف نجد في الجدول كيرونت. وكذلك نقطة مهمة، حينما تصدر هذه النشرة أي كيرونت تؤشر على الحالات التي تنتظر
من الفائزين لبلوغ المراحل الأخيرة لإتمام الإجراءات والحصول على الفيزا. وسوف يطرح التساؤل متى ممكن أن نشرة كيرانت تظهر هنا. سوف نجيب عندما تصدر نشرات بها أرقام كبيرة، وهذا بالطبع بعد ظهور نشرة تلو نشرة. كما وضحنا لكم سابقا، في هذه الحالة يأتي دور إصدار هذه النشرة أي نشرة كيرانت. وماذا تعني بالتفصيل وبالتوضيح هنا؟ عندما تدرس ملفات الفائزين لمرحلة مهمة لدى كسسي كمعالجة ودراسة نهائية للملف، هنا في هذه الحالة بالطبع الملفات سوف نجدها جاهزة للمقابلة، رغم أن صاحب هذا الملف رقمه مثلا كبير وفقد الأمل في طلوع رقمه سابقا في النشرة وينتظر إصدار رقمه، وللتأكيد ملفه جاهز للمقابلة ولم يصدر رقمه سابقا في النشرات السابقة. فهنا يأتي دور نشرة كيرانت في هذه الحالة. إذا صدرت هذه النشرة بتاريخها، فهذا الشخص أو هذا الفائز المعني برقمه الكبير الذي درس لدى كسسي سوف يتم تحديد وبرمجة موعد مقابلته قريبا لدى السفارة الأمريكية، لأن الملف هو جاهز للمقابلة. فقط هناك بعض الوقت لإرسال الملف من كسسي إلى خارج الولايات المتحدة أي إلى السفارة الأمريكية لاستقبال الشخص المعني بالأمر. وهنا للتأكيد ولكي تطمئنوا، في حالة أن نشرة كيرانت صدرت، فكل من هو ينتظر ويترقب سواء رقمه صغير أو متوسط أو كبير، فالكل معني بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة. فقط هنا لازم أن نجد بأن الملف هو مدروس وجاهز للموعد والمقابلة، سواء رقمك صغير أو متوسط أو كبير. في حالة بأن الملف جاهز للمقابلة فإن شاء الله الكل منكم ممكن أن يتوصل بالموعد والمقابلة، لأن نشرة كيرانت تعني الكل بدون استثناء. وسبق أنه وضحنا بأن هذه النشرة عندما تطلع وتصدر تأتي بعد أشهر من الانتظار، ومع طلوعها يأتي تلبية متطلبات جميع الأرقام بدون استثناء. ولكن لازم أن تأخذوا هذه النقطة بعين الاعتبار التي سوف أوضحها لكم. من هم الأرقام الذين هم مستثنى من نشرة كيرانت؟ الذين ملفاتهم ليست جاهزة للمقابلة أي غير مدروسة. إذن لكي نفرق ما بين الذي ملفه قد درس بشكل نهائي لدى كسسي والذين لم يدرس بعد ملفاتهم لدى كسسي، ولكن الأرقام كلها هي معنية، فقط وللتأكيد يجب أن نجد ملفاتها قد درست بشكل نهائي لدى كسسي. وبالطبع هذه النشرة لها خدمة مهمة مقدمة للفائزين والذين هم ينتظرون بالترقب الموعد والمقابلة. وللتأكيد رغم أنه رقمكم كبير فهنا لازم أن لا تقلقوا في هذا الشأن، لأنه فقدان الأمل متى ممكن أننا نفقد الأمل؟ مع انتهاء إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات. أما في حالة أن النشرات هي سارية المفعول وممكن أن نشرة كيرانت تطلع يعني مستقبلا، ومثلا يعني ملفكم قد درس ورقمكم كبير، فنشرة كيرانت سوف تخدمكم إن شاء الله. ممكن أنكم تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة. إذن هنا لا نفقد الأمل، في هذه الحالة ننتظر، والصبر رغم وجود أرقام صدرت سابقة يعني صغيرة ومتوسطة ورقمكم لا زال بعيدا، فهذا لا يستدعي منكم القلق، لأنه إصدار نشرة كيرانت مستقبلا ممكن أنه يخدم مسار تحقيق المبتغى الذي ينتظره أصحاب الأرقام الكبيرة. وسبق أنه قد وضحنا لكم بأن نشرة كيرانت هي تخدم الكل في جميع الأرقام،
إذا وجدت يعني ملفاتها مدروسة بالكامل لدى كسسي. وللتأكيد كل من ملفه مدروس فهنا ما عليه إلا أن يستبشر خيرا في المستقبل القريب، وهذه النشرة مستقبلا ممكن أنها تخدمكم بإذن الله. أما الذين ملفاتهم لم تدرس بعد فلا بأس أن تقوموا بمراسلة كسسي بالولايات المتحدة لأجل معرفة لماذا التأخير في دراسة الدأس، وكذلك الذين أرقامهم صدرت ولم يتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة وتعطلت عليهم رسالة، فكذلك ممكن مراسلة كسسي عن لماذا رقمنا في النشرة وهناك تأخير يتعلق بتأخر رسالة الموعد والمقابلة التي تخصنا. وإن شاء الله بالنسبة للمركز كسسي يأخذ كل استفسار الذي يتعلق بالفائزين بعين الاعتبار. ممكن أن الإجابة تأتيكم على الفور، وفي حالة أنكم وجدتم ضغطا على مركز كسسي فممكن إرسال استفسار تلو استفسار إلى أن تتوصلوا بالإجابة ويلبى لكم الطلب. إذن للخلاصة نشرة كيرونت لا زالت لم تصدر بعد. المهم لأنني توصلت بالعديد من الأسئلة تتعلق بنشرة كيرونت. هناك إخوة وأخوات فائزين بديفي 24 اقترحوا علي أن أقوم يعني بشرح مفصل عن ماذا تعني نشرة كيرونت. إذن هنا وضحنا لكم بأن نشرة كيرونت هي نشرة ممكن أنها تخدم جميع الأرقام بدون استثناء، وهنا نؤكد الأرقام التي قد درست ملفاتها بشكل نهائي، فهذه معنية إن شاء الله سواء أرقام صغيرة ومتوسطة وكبيرة معنية بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بريلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة، وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.